خايب مصطفى، وليدي، تأخرت عن الامتحان، قوم. ولك مو احكي وياك، قوم. نايم، رايح بسابع نومه. ولك قوم. ايش بيك؟ ما تدري ايش بيك، بس انت اللي يلا قوم قوم، يلا وغسل وروح مدرستك. يلا جاي وراك، جاي. الحمد لله والشكر، الاسئلة سهلة. بويا ابشرك، الاسئلة طلعت سهله، مي مي، وكلها جاوبت عليها، ما خليت سؤال. حتى كاتبين اترك سؤال، قلت لهم لا عيب، شو اترك سؤال؟ يلا جاوب عليه كله. بويا اليوم هم الامتحان كله سهل، وانا كله جاوبت عليهم. ابشرك بويا، راح اخليك تفتخر بي، اليوم همي كلهم جاوبت عليهم، ما خليت لك سؤال ما جاوبت عليه. حتى المدير قال اهلك هم يفتخرون بيك، قلت لهم شلون؟ قلت لهم انا اصلا رافع راس اهلي. قالوا شو؟ قلت لهم عليك التلفزيون بالحائط. بويا بابا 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 بويا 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 بابا، اليوم جاوبت على الاسئلة كذا، وحتى جاني سؤال قالوا هل الاسد من الحيوانات الاليفة؟ قلت لهم طبعا. بويا بويا بويا، اليوم جاوبت على العلوم. بويا جاني سؤال كل السهل، قال لي كيف يحدث المطر؟ قلت له سهل، عندما تدور الكره الارضية وتدور فتعرق فتصب الماء علينا. شلوني؟ هاي انت قاعد على التلفزيون صار ساعة صاير عليك، جماعتك استلموا شهايدهم وانت هنا قاعد مو؟ قوم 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 بدل روح جيب نتيجتك، وين الله تطلع راسي بواحد، انا ريتها من الله على الله، على مود الصوت هيك خليها تلعب على ظهرك، يمنى يسمى، يا اخو بسطني تنك راسي هاي، تسع جاتني، جاوبت اليوم انا على اسئلة، اليوم ايش فيك؟ قوم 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 رجل شهادة وانا انتظرك. لا طلعت دراسة ما غلطك تموت، تطلع ناجح اجيب لك باكسي، خوش؟ يلا روح. جاك الموت يا تارك الصلاة. الاسود. يا رب ان شاء الله ناجح، ان شاء الله ناجح، اليوم ما بيها مجال. يلا استاذ سمعني. الاسم الاول ايه محمد علي. إيه؟ ناجح. واخذ. الاسم الثاني ايه كرار حيدر. مقول. راسب. اخ حسنت. كمل كمل استاذ. مقتدى مجيد. ايه ناجح. ايوه. واخذ. مصطفى ستار. ايه وين مصطفى ستار؟ استاذ طالع ب7 راسب. اخذ الشهادة. 7. اخذ الشهادة. 7. راسب. هاي شهادة؟ طالع ب7. وينك ما درسوك؟ استاذ انا ناجح، ما كلها محمر، عندي 2 هنا 5. يعني ناجح بس بالاخلاقيه والزراعة. ابوي مسبع دروس ليش هيجي؟ لو كل ما زين ابوي قال مجاوب اقول له مجاوب، الشهادة مخلصين الحمرة عليها. تعال تعال. 7. والله تعال تعال الشهادة، والله خل نشوف دعواتك. 7. ولك ما ادري اركض وراك، ما ادري ورا العيشة، اركض ورا النفط. احسن شيء ابو عمر، احسن حمس. ولك ضيعت تعبي كل هذا، بسيط انا عنك. ابويا تقول مو يتكرك ما صمون.